السلام عليكم البنات، السلام عليكم متتبعينا. مرحبا بكم على قناة شمس الضحى مود الخاصة بالاكسسوارات والحلي النسائية. نتمنى من الناس اللي عاد التحقوا بالقناة يضغطوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا بكاع الجديد ديالنا. ان شاء الله هنبريباريو جميع لي كوموند ديال لي زاتاش 13. نوريكم تو دابور لي موديل اللي عندنا ديسپونيبل، وعاد من بعد نوريكم لي زاتاش اللي وجدنا بهاد لي موديل. كاين هادو هاد الفيل هذا، متوفرين في عدة الوان. كاين كذلك الموتيف ديال النجيمات، موتيف ديال لي كور سامبل ولا لي كور مكتوبه فيهم I love you مامي. كاين كذلك لي كور اللي فيهم برانسيس ولا برانس. موديل اخر ديال العقيق اللي كيكون في هاد لي زاتاش. كاين هاد الموديل هذا ديال الوليد ولا نونوس بلوتو. كاين هذا ديال السحابه فيه واحد الابتسامه. كنقدروا نزوقوا كذلك بهاد الفراشات هادو متوفرين في الالوان صفر، غوز، خضر، بلو، جميع الالوان متوفره. كاين التعسقات، تما متوفرين في الالوان كامله. كاين عاوتاني عندنا العودان، تما فيهم الابيض، فيهم لو غوز، فيهم الالوان. كذلك كاين عندنا السيارات، هذا ديال التاج. حتى هما هاد لي موتيف كنزوقو بهم. كاين عندنا واحد الميكس فيهم حيوانات، الفواكه، دينونوس. بالنسبه لهذا العقيق اللي كنستعملوه، عندنا كذلك وريضات، وليد في الغوز وبنيته، وليد بلوطو في البلو وبنيته في الغوز، هازين دينونوس. كذلك عندنا هاد النوع ديال العقيق. فهاد الاشياء كامله كنستعملوها باش نوجدوا لو موديل ديالنا. ومن طبيعه الحال لي لتر متوفرين عندنا. راح نبارطاجيو معكم لي موديل اللي وجدنا هاد لاسومين ديال لي زاتاش 13، لي كوموند اللي خارجين. نبداو بلي موديل ديال الدراري. هذا لو موديل ديال محمد غالي، اختارينا فيه هاد الديكغادي ديال لو بلو مع لاطاش ديال لو برانس. درنا فيه الموتيف ديال الطوموبيل، الموتيف ديال التاج ولو برانس مع الموتيف ديال الفراشه. هنايا فين كتلصق النهايه، راني ما كملتلهاش العقده، حتى كنلصقوا النهايه عاد كنعقدوها فينالمون. لو دوزيام موديل ديال عمر، حتى هو لاطاش هي ديال لو برانس، غير هذه مفتوحه على لاطاش الاولى. ضربنا فيه على الابيض والديكغادي ديال لو بلو. فالسيده اختارت هاد الموتيف ديال الوريضه، كذلك الموتيف ديال الفراشه والنجيمات.
هادو لي دو موديل اللي خارجين ديال الدراري. نمشيو دابا نوريكم الموديلات ديال البنات. نبداو بهاد لي دو موديل ديال البنات. هادي لاطاش فيها على شكل برانسيس، لعبنا فيها لا ديكغادي ديال الغوز، فيها الموتيف الاولاني ديال التاج برانسيس، الموتيف الثاني ديال اي لوف يو مامي، وفينالمون ستينا لاطاش بهاد البنيته هازه هاد لونوس في الغوز. هذه هي ستيت لها لاطاش ديالها، يصيفي انها غير تخشيني لا سوسيت. هاهي لاطاش ديالنا واجده. لو دوزيام موديل لعبنا فيه على الغوز والغوج ولو بلون. هذه لاطاش ديالها برانسيس بالتاج. الموديل الثاني لعبنا فيه على هاد لي كولور روج وغوز ولو بلون. هذه لاطاش ديالو درنا فيها لو بروميير موتيف نونوس بالروج، لا دوزيام ان كور ديال برانسيس، وسدينا لاطاش بهاد نونوس اون روج. هاد لاطاش بسميت سارة. لوطخ موديل اللي وجدنا نوريهم لكم حتى هما. هاد لو موديل ديال ريتاج فيه السومو مع الغوز، نجيمات كور ونونوس. هاد الموديل ديال لوجين تا هو يلاه وجدناه، فيه لاطاش على شكل لي بيي ديال البنيه اون غوز. اول موتيف درنا فيه هاد الفيل، ابخي لاخر السميه، ابخي لو كور، من بعد هاد الموتيف ديال السحابه. اول مره كنديروا هاد لا كولور ديال لو موف مع الديكغادي ديال لو روز. شوف الصراحه زوين بزاف. هذا بسميت صوفيا. هاد الموديل كاملين ممكن نوضع لكم السميه اللي بغيتو، كما كتشوفوا هنايا راه ما كنكونش سداهم، حتى كنعاود لكم الاسم اللي بغيتو فيهم. هذا تا هو فيه لي بيي ديال البنيه. لعبنا على الغوز مع لو بلون مع لو موف، درنا طوير. ابخي اي لوف يو مامي، ابخي ستينا بالتاج ديال لا برانسيس. خرجنا شويه على الموديل ديال لو روز، مشينا خدمنا بالصفر والاورانج. هاد الموتيف ممكن يجي للبنات والدراري. لاطاش ديالو سامبل رقيق في الصفر والاورانج. كاين هاد الموتيف ديال ميكي ماوس اون روز اون اورانج، كذلك هنايا تفيفيحه. ومن بعد دينا بهاد هادو هما كاع لي موديل اللي وجدنا هاد لا سيمين. نتمنى يكونوا عجبوكم.